هلاو حبايب، شلونكم؟ ان شاء الله الكل بخير وصحة وسلامة. اليوم شفت الجو كلش حلو فقلت نطلع، بما انه اني صايمة ما عليكم بوجهي، زين صايمة وكلش ما حاطة مكياج، فقلت اخذكم وياي خلي اراويكم الجو. شوفوا الجو شلونه اليوم، ما شاء الله. اليوم يلا اجانا الصيف، اليوم يلا شفنا الصيف. قبل لحد البارحة هي تمطر، بس اليوم ما شاء الله، اللهم صل على محمد. زين، فقلت اخذكم وياي. وهاي هنا سويت هذول الشغلات، هنا كباب طاوة او عروق، وهذا هنا كسر، شوربة فلفل بالخل، هاي صديقتي تحبه، وتمر، واكيد الشاي، وصديقتي بعد تجيب شغلات همينة. وهاي سفرة جاهزة مال أكل هنا، هاي همينة مواعين وخواشيق وكوابة جاهزة، راح ناخذن ويانا ونشوف بعد شنو ناخذ من برا. هلاو، بدلنا وراح نطلع كليتنا بنفسجي. كوكي باوع منا، باوع منا، اي باوع منا، باوع منا. حتى كوكي لابس بنفسجي، وبرور لابس بنفسجي، واني بنفسجي، والتليفون بنفسجي. اليوم طالعين عائلة البنفسجي. يلا رايحين، bye bye. وهاي جينا للألعاب. كوكي يموت على المراجيح، مو كوكي؟ الشمس كلش حلوة ما شاء الله، اللهم صل على محمد. دورنا مكان هناك على المصاطب ماكو، فارغة، فهسه يمكن نروح لهذيك الألعاب الثانية من هناك. نسيت أقول لكم كوكي مريض، صار له كم يوم مريض، ما له خلق، مسخن، واليوم طلعناه حتى يغير جو. كوكي مطقم ويا المرجوحة، كله بنفسجي، مو كوكي؟ مو حبيبي؟ لك هاي هنا اجينا لهاي الحديقة الثانية، هاي بيها كافيات هيجي. منا الشارع العام، من هناك ورا هاي الكافيات اكو العاب. وهاي من هنا ام الزوزة تسوي لنا زلاطة لنحضر السفرة، حتى رقي جبت، وهاي علاليقنا. نكمل السفرة ونشوفكم. ما شاء الله صارت الدنيا ليل، بس بعدها العالم هواية، اكو كوما، اكو ناس. وهذني جميلاتي، هذا برور وهذا كوكي المخرب، ما ادري ايش يسوي كوكي. اليوم الجو حلو. ايه، انا اجينا هاي هنا مسجد و WC مال رياجيل، هنا مال نساء. هاي مال الوضوء، وهنا هذا المسجد. زين، جيت حتى دا اصلي. ها حاطين هنا سجادات وسباح. هاي الحديقة اللي احنا قاعدين بيها، هاي صايرة على البحر، هذيك هي هناك، وهاي منا هاي القلعة، وهاي مناك هاي الجزيرة، هاي رحلة رايحة للجزيرة، وهي هاي الألعاب. حديقة اسمها botanic، زين سووها جديدة، صار تقريبا سنة من سووها. ها منظر البحر كلش حلو. وهاي الحبشكلات والترتيب من ايد ام الزوز، عاشت ايدك. الله يعافيك حبيبتي، سلامكم العافية. واكيد الشاي لازم ويانا بكل مكان. كملنا طلعتنا، كملنا فطورنا ورجعنا. ايه، تونست حبيبي؟ تونست يا برور؟ اي كلش. انتظرونا فيديوهات جديدة. bye bye. bye bye.